الدراسة في كندا. هذا هو الفيديو ديال اليوم الدراري، شروط الدراسة في كندا. غنعطيك اللاصق ديال اللاصق ديال اللاصق، ماشي بحال دوك صحاب الفيديوهات تما نقول لك ودير like دير abonner. ديك like ديرو ولا ما ديرهاش، انت حاول تستافد، حاول ديرها حيت علاش غتجازيني، ماشي غتجازيني انا. ملي غدير ديك like الفيديو غيطلع لواحد اخر شي يقلب على هذه المعلومة وفهم مزيان. و abonner ملي غديرها اي فيديو لحتو غتستافد منه انت الاول، هي ديك la cloche الجرس. OK، نبداو الفيديو ديالنا الدراري. شروط الدراسة في كندا افخر الدين. اولا الاخوان، باش ما يبقى يكذب عليكم حتى شي واحد، كندا كتساوي خاصك الفلوس. بغيتي تقرا في كندا خاصك الفلوس. هذه قبل اي حاجة، قبل ما تسول شي agence، قبل ما تجي تسولني انا واش متوفرين لك الشروط، واش كاين اللي غيمول لك الدراسة ديالك. حيت كندا علاش انت تبغي الطلبة الاجانب ولا اي دولة، امريكان، استراليا، باش يحسنوا l'économie ديالهم، واخا هما عندهم l'économie مزيان. حيت مثلا ملي كتجي طالب وكيقرا بواحد 20 مليون العام، 15 مليون، راه الاقتصاد كيبوشي، فهمتوا؟ دابا ندوي على الشروط. الشروط اولا على حساب انت شنو باغي تقرا، واش باغي دير l'université، واش باغي دير DEP، واش باغي دير AEC، واش باغي دير cégep، على حسب انت شنو باغي تقرا. اولا خاصك الفرنسية الا كنتي غتدفع في شي مقاطعه فرانكوفون بحال كيبيك، نيو برانزويك حتى هي فيها نص فرانكوفون. ثالثا الا كنتي باغي تدفع شي مقاطعه anglophone خاص تكون عندك l'anglais على الاقل B2، وفي الفرنسي c'est B2، soit B2 soit B2 avancé. كاينين بعض المدارس اللي كيقبلوا بلا TCF على حسب انت فين دافع، ولكن اكثر ولاو دابا كيديروا TCF حيت زيروا في الهجرة وداكشي. حيت علاش؟ حيت دابا مثلا شي طالب كيجي يقرا هنا، هو ما دوزش TCF، كيجي هو ما عندوش مع الفرونسي، ماشي ما عندوش مع الفرونسي، ما عندوش دوك les bases ديال الفرونسي، ماشي غير باش يقدر يقول الاستاذ monsieur pouvez-vous répéter، je ne comprends pas، هادي ما يعرفش. وهذا كيفاش يقرا؟ مستحيل يقرا هذا. يعني هذا جاي بحال يحرق هنا. ما يمكنش انت ما عندكش les bases ديال الفرونسي وغتقول لي غنقرا. اشنو غتنقل؟ غتنقل اخويا ولا غتبغي تخدم؟ تقول لي ما خدمونيش حيت انت اصلا طالع بالنقله وغتبدا عاوتاني تقول انا في كندا مشيت ما خدمونيش. لا، راه خاص تكون عندك شوية les bases. راه les bases تقدر تعلمهم من يوتيوب كذا. شوف الوقت خويا ساهل، ChatGPT راه يعلمك كلشي. زيد عليها شنو شحال كيطلبوا ديال الفلوس هذاك الشيء دراري. شوف غنديطاي لكم داكشي في الفيديو الجايين. دابا ندوي على les conditions، ما ندويش على شحال ديال الفلوس خاصك داكشي فيديو الجاي ان شاء الله. والناس اللي باغيين مثلا يعرفوا les conditions ديال بصح ولا باغيين des contacts ديال المدارس ونقدم لهم انا هاد ال service بثمن احسن من دوك les agences وبثمن رمزي. حيت agence شنو غتقول لك؟ السلام عليكم، ما تقول لك ما ندويش معاك، بغيتي consultation 500 درهم، حنا غنقولوا انت عطيتيها 500 درهم، شنو غدير لك في هاد ال consultation؟ السلام سي فلان بخير، عندك 30 مليون في ال compte، دير سميتو attestation، صافي. تقول لها ما عنديش، تقول لك ايوا خويا ايوا سير تجيب لي. ما تقولش لي اخونا مسكين عطاني 500 درهم تسنى نشرح ليه بعدا وكذا نشرح ليه كل شيء ديك الساعة اللي بغى يمشي. لا صافي ما عندكش سير، انا ما سوقيش واش عندك 30 مليون، انا غنشرح لك les conditions كاملين، غنعطيك contact ديال المدرسة اللي كنقرا فيها انا، ندوي معاهم مباشرة. في العوض ما غتشد ديك agence اللي غتشدك غتفرعك مزيان باش تجيب لك واحد سميتو attestation de l'inscription، انا غنعطيك تدوي مع المدرسة يحسبوا لك بداك الثمن منك ليهم. انا ما نقولش انا خلصني خو ال service ديالي اللي غنقدم لك شي مجهود، ما يمكنش نقدموا لك فابور، عشان ما يمكنش نضيع معاك وقت شي فابور. نكذب عليك ضيعش معاك وقت شي فابور. زيد عليها غنوريك كيفاش تدفع راسك بلا agence. زيد عليها نمشي نوريك بزاف ديال les détails داكشي. المهم اللي بغى هاد المعلومة شي تصرا تلقى واحد النمرة لتحت ديال الواتساب يصيفط لي تما. نزيدو الاخوان، الموضوع ديال الفلوس دوينا عليه، خاصك فلوس حيت القراية هنا كتبدا من على الاقل من 14 مليون، 16 مليون حتى طالع العام. ما كندويش على حنا الناس اللي تقدر تاخذ منحه، تقدر تاخذ منحه بين قوسين الا كنتي جايب مزيان، مثلا واخد licence بشي نقطة مفرقعه وبغيت تكمل ماستر، ولا كنتي واخد الباك بشي نقطة مفرقعه بشي filière واعرة بحال sciences maths، sciences physique، بشي دير بشي 18 19، تقدر تاخذ منحه حتى في ميريكان، هارفرد تاخذ فيها منحه. راه خاصك على حسب ما كنتيش اخويا جايب هاد les mentions، راه تقرا بالفلوس. راه ماشي واخا تكون جايب 16، 15، 14، غتقرا بالفلوس، حيت هنا كندا كيبغيو الفلوس، واخا منحه ما كيعطيوكش 100% باش تعرفوا الدراري. زيد عليها هنا مقارنة القراية المغرب سهلة زعما، واخا انا باقي ما بديتش قرايه حيت يلاه غنبدا، ولكن بالنسبة للناس اللي سولت، يعني هنا مثلا انت باش ندير filière ديال الميكانيك ما غيبغيوش يقروك فلسفة وهادي، غيقروك الميكانيك، يعني كيقروك داكشي اللي كيديك لسوق الشغل. هذا بالخصوص في ال DEP وال AEC وداكشي. اما في l'université تيتعمق معاك حتى ديك l'université، ولا تقدر دير DEP، موراها دير شي AEC، موراها تدخل l'université، وهنا غتخرج لسوق العمل مفرقع، غتخرج مفرقع. زيد عليها العمر اخويا، هنا واحد اللعيبة اللي زوينه، تقدر تقرا DEP ولا اي حاجه، تقدر تكون فيه 30 عام. هنا ما عندهمش، هنا بس زوينة كندا، ما عندهمش اللعيب ديال العمر. صافي شرفتي ما يمكنش تقرا هنا، تقرا واخا تكون عندك ما شحال من عام. هذه هي اللعيبة الواعره، غتقرا هنا واخا تكون عندك ما شحال من عام. زيد عليها هنا في كندا، انا حيت دخلت حصة مع واحد ال filière، الناس هنا الاستاذ متفهم، الاستاذ كيشوف لك ال moral ديالك. بحال واحد الاستاذة كنت دخلت عندها باش قرينا داكشي ديال ال Word ولا Excel، كتشوف مثلا السي فخر الدين، فهمتيني، واش مزيان، ça va، اش تسولك على ال mental، ماشي كتقول فهمتي يوم مزيان، سوك ال mental. جربت انا حيت ما كنحشمش انا، فهمتي، نبقى نقول لها مثلا شي حاجة ما فهمتش، نقول لها فهمتي madame، pouvez-vous répéter كذا. ماشي كتقول لك لا لا واش حمار ما فهمتيش، واخا تسولها 20 مره. استاذ هنا كتبقى تشرح لك شي تفهم، خاصك تفهم حيت انت اصلا حاط فلوسك وخاصك تفهم. ومن الاساتذة متفهمين وخويا كيديروا ديك الخدمة ديالهم عن جداره واستحقاق صراحه، مابقاوش نكذب. يعني ما تلقاش مشكل ديك اللعيبة ديال نحشم نسول الاستاذ ولا الاستاذ يضحك لي، هنا ما تلقاش هذا المشكل. زيد عليها شنو الشروط زعما اللي المهم عندي السؤال الدراري في commentaire باش تجاوبكم الفيديو الجاي. زعما هادو هما الحوايج اللي كيجيوني. بالنسبة لل procédure كيفاش كيدوز، كتدفع اخويا l'inscription، مورا l'inscription كتدفع ال CAQ، هذاك هو كيعطل بزاف ديال الطلبه. CAQ هو l'acceptation ديال كيبيك. مقاطعات اخرى ما كتحتاجش يمكن ال CAQ، الا كنتي تدفع شي anglophone غتسهل عليك شوية القضيه. الفلوس اهم حاجه، ملي مشيتي عند agence غيطلبوك واحد 4 المليون حتى 3. وبالنسبة les conditions ديال الفيزا، على الاقل اسمع، ما بغيتش تخرج لك الفيزا، على الاقل تكون عندك واحد 30 مليون مروجه في ال compte، ضروري. انا كندويك على الطالب، ما كندويش على Entrée express وداكشي ما عرفتش، كندويك على les étudiants. ولا بغيتو الاخوان les conditions ديال الفيزا وشنو كيطلبوا فيهم، راه داك الناس بعد اللي غيجيو هاد النمر غنعطيهم هادشي كامل، وانتم راه جايين فيديوهات ب les détails. غير دعموا الدراري، دعموا القناه، وانا غنفرش لكم. بزاف ديال الناس هنا في كندا ما كيبغيوش يقول لكم شي معلومات، غنقولهم لكم وغنجيب لكم ناس. انا غندير واحد المجهود وغنمشي عند ناس هنا عندهم expérience، حيت انا يلاه جيت هنا شي اشهر، عندهم expérience هنا اعوام، سنوات، وغنسولهم. منها غنستافد انا ومنها نقدم لكم نتوما المعلومه، حيت انا كنعتبركم بحال خوتي، حيت قال لك الله نصح وعطى المعلومه، ماشي المعلومة تخبيها. راه ماشي المعلومة انا هاني في قبري وغتهود معايا المعلومه، راه ملي غنموت bye bye، صافي مشيت. يعني واحد خونا عطيتي واحد المعلومة يقول لك داك فخر الدين اخويا، الله يرحمه مسكين اخويا كان كيتقدم، فهمتي، غير غتبقى واخد الدعاوى صاحبي. بنادم ما يكونش محساد، حيدوا منكم الحسد. اي واحد حيد منك الحسد تعيش بخير. تقول ولا لا عطيته هاد المعلومة غيولي احسن مني، ويولي احسن منك. الارزاق بيد الله، والله كل ما عطيتي كل ما كيزيدك عقل، كل ما عطيتي كل ما كيضاعف لك داكشي اللي عطيتيه. وهادشي اللي كاين الدراري. واش تبغيو الفيديو الجايين؟ ورجعين les vlogs واعرين بزاف، كنتسناو غير الثلج يحيد اخويا. الثلج اخويا راه ما فيه بلا كنت تصور اخويا، خاصك ديك اللعيبة ديال التليفون كيسرد والمشاكل كيطراو. وهادشي اللي كاين الدراري، ديروا abonner وديروا like. وكان معكم فخر الدين من الاسم ديال القناة وال AKA ايفاندر MK. يلا الدراري تهلاو.